انتما les amis، كيف ما كتشوفوا بدلت حويجاتي، لبست عبايتي، ودابا غادي نمشي. فين غنمشي؟ لل centre اللي قلت لكم ديال لايزر، ياك؟ من بعد غنمشي لواحد المول. فتحت l'ascenseur، شفتو باقي ما طلعش، هو طالع طالع. ايوا كنتمنى هذا ال vlog هذا تفرجوا فيه وتبعوا. المهم غادي نشارك معكم اليوم، غنشارك معكم فين ما مشيت غادي نشارك معكم. هانتوما شوفوا، غادي نوريكم. شوفوا هاد عبايتي كي دايره، زوينه، ودرت الزيف هاكا باين. درت هادي ودرت هاد الزيف هذا، شراتهم ليا ماما. المهم انا غادي نضغط دابا على J. كيجاني زوين. ايوا نمشيو نديرو اللايزر. المهم خليكم معايا، غادي نشارك معكم اليوم نهاري كيفاش غادي ندوزو. يلا عليكم. اجي نخرجوا كاع مجموعين. هنايا فين نازله؟ صافي، ها هو جايين الطاكسي. يلا مرحبا عليكم، خليكم معايا، ما تمشيو فين، ما تزابيوش. ايوا كيف ما كتشوفوا دابا وصلنا لل centre. صراحة هو ياك اشنو خديجه؟ ماشي مركز ديال طبي. OK جاي. يلا انا غادي ندخل دابا. انتما كيف ما كتشوفوا دخلنا هنا ولا هنا؟ هنا. ها هما شوفوا معايا، هذه هي باش كيديروا ليزر. OK يلا نحط صويكي هنايا، نحطو هنا. صاحبتي راه هي كتسنى فيا، محجبه، تبارك الله على الزين يا اختي قمر. يلا المهم خليكم معايا تنسالي ونعيط لكم ونكمل معكم. بالنسبة للبنت اللي كديرو هي من اندونيسيا. هذه قلت لها واش البارد ولا السخون؟ قالت لي لا، راه السخون احسن. قلت لها لا، راه البارد. قالت لي لا. المهم راه اللي بالنسبة اللي كيتقصحوا لا راه كدير بنج موضعي. ايوا les amis، انتوما من بعد ما خرجت ساليت، صراحة والله القسم الا شوفوا كما قلت لكم قبيلة هذا ماشي صالون، يعني عياده، عيادة فيها اطباء ديال الاسنان، فيها الاطباء ديال الجلد، كل شيء. داكشي اللي عجبني صراحه. ما عرفتش انا بفلوسهم، 300 ريال سعودي، شحال مغربيه؟ 300. دقيقة دقيقه. المهم انا غادي نطاقي لكم في الانستغرام. بالنسبة للناس هنايا شحال؟ 800 درهم. 800 درهم، غلا من المغرب واقيلا. Oui. ولكن حصة يعني ما طرحتين. لا، كيديروا بحال دابا يديروه لك الحصة اليوم ويعاودوه لك بحال دابا 7 ايام كيعاودوه لك فابور. صراحة زوينه. المهم انا عجبني، وحتى هذا اللي عندهم زوينه. البنت راه هضرت في انستغرام وشرحت لكم كيفاش. المهم خليكم معايا، غادي دابا المول. يلا. المهم حنا جينا لهنايا، راه عندهم دايرين تنزيلات. شحال خصم؟ 70 70% ولا شنو؟ 80، ما عرفتش. المهم شو كي كاتبينه. من 20 ل 70. ها انتم من 20 ل 70. المهم انا غادي ندور هنايا نشوف اشنو اللي كاين، وإلا خديت شي حاجة غادي نبارطاجيها معكم فاش نوصل، حيت ما عنديش كيفاش غادي نقلب ونبقى شاده التليفون. OK انتم شوفوا البانطوفات، صحاب les pantoufles هي هذه. لا ولكن عجبتني واحد الماركة اخرى، دابا ناخذها. واش اسمها؟ زوينة صراحه، ولو انهم غاليين زوينين. سيكان، المهم سيكان صراحة زوينين، ستيلات زوينين، ال copie، ولكن راهم مخدومين شي حاجة زويونه صراحه. انا ما نظنش غناخذ من السيكان هادو. ها همايا بالنسبة للبنات اللي كيهزو هكا السيكان، 119 ريال. 119 ريال شحال مغربيه؟ 119. اه مغربية. بحال 300 درهم. 300 درهم. المهم هادو راه 300 درهم. ها انتم هادو 179. 179 شحال؟ 400 درهم، 9000. لا قولي لنا وحده. هادو اللي هذا 60 درهم. ولكن هادو شوف، هادو قالت لك 60 درهم، هادو ب 60 درهم. زوين. ولكن زويون. يعني شوفوا بالنسبة هادو صنيدلات صراحة مزيونين، عجبوني. شوفوا شوفوا. المهم غادي نشوفوا شنو اللي بغيت. خديجة كتقيس. هذه ب 19 ريال. 19 ريال هادو simple، 19 ريال شحال مغربيه؟ هذه بحال 30 درهم. هو زوين. شوف شوف معايا هادي، والله الا cute، 30 درهم، واعرة وفي مول زوين صراحه. المهم كاين الحاجة رخيصه، راه كاين الحاجة كل الواحد وشنو بغا. شوفوا شوفوا، عجبني هذا، هذا غناخذو. والله الا عجبني. المهم 129. شوفوا معايا هادو شحال؟ 159 ريال. 300 درهم. 300 درهم. شوفوا هذه بغيتها لواحد صاحبتي واختي، وما نقولش لكم صراحة عجبتني، وهي كيعجبها simple وخفيفة واعره. شوفوا معايا هذه خديتها الايه، عجبتني ياك. عرفتوا اش دايرة انايا؟ غادا كنهز كنقلب على خديجه. المهم انا غنحاول نصور لكم علاش قديت، فاش غنمشي للدار غنشارك معكم داكشي اللي شريت كامل وصافي. ودابا هي وقت الصيف، هادو نتوما عرفتوا وقت الصيف. شوفوا كاينين هادو، عجبني هذا اللي في ال rose. شوفوا هادو بالنسبة للبنات اللي ما كيلبسوش ديال الحجاب، ها هما كاين جميع الموديلات، اشكال وانواع. انا غناخذ هذا، وليت محجبة ما شاء الله. ايوا المهم كيف ما كتشوفوا هانتوما خصني الفلوس هذا ندير فيه شي اغراض انا نحط. المهم تمشي للدار وغادي نوريكم كلشي. Les amis، شوفوا هذا كنت صراحة déjà كليتو عندهم في دبي، واعر. خديجة خداتها غير صغيره، انا لا، انا خديت هاد الكبيرة هذه، كيعجبني وكوبوتشينو. شوف المهم صراحة عندهم داكشي زوين، انا كتعجبني هاد الحلوة ديالهم كيديروها هنايا دوك الفلبين هو هذا. ايوا المهم دابا فترة القص، صراحة راني جعت ناكل هادو. غادي نمشي واحد المول اخر فيه العبايات. ودابا ها هو داكشي اللي تقديت، الله يسهل على خديجة بعدا، صراحة عاونتني. دابا جينا غادي نتقداو اليوم. اشنو بغيتي ديري لنا؟ غدير لنا الدجاج محمر. ها انتوما حنا تبارك الله راه عندنا الخيرات. هادو ما عرفتش من كيجيبوه، حيت يعني كلشي مستورد على ما اظن، كلشي مستورد. الدلاع نشوفو هنا شحال دايرة الدلاع، شحال دايرة السعر؟ 22 ريال. ما عرفتش 22 ريال. بلاتي نسول هذيك اللي كتعرف، نسول خديجة هي اللي كتعرف السعر اليوم. المهم اليوم غدير ليا الدجاج محمر. ها هي خديجة جات تاخذ لنا الزيتون بالعظم ياك؟ الزيتون بالعظم. ودابا جينا ناخذ الدجاج. هانتوما اجي نقول لك شحال الدجاجة عندهم لهنايا، بغيت نعرف الاثمنه تمام. عندهم دابا الوحدة على حساب الماركات. علاش شنو الفرق بين الماركات عندهم؟ شوفوا معايا شنو هذا هذه بحال هذه اسمها اليوم. هذه زي كتكون غاليه. علاش يعني هذا اليوم يعني ديال اليوم؟ لا، اسم الماركة ديال اللي اليوم. كتنتج هذه سميتها اليوم. كاين عاوتاني الفروج الذهبي. وفي اللي احسن ماركة عندكم أنا هنايا في السعوديه؟ انا كتعجبني هذا، كتعجبني هذا. علاش اشنو الفرق بيناتهم؟ لحمه حلو طازج. بس هذا اللي معروف عندهم هو هذا الوطنيه. الوطنيه، بغيت نعرف الثمن ديالها الدجاجة دابا الوطنية شحال الثمن ديالها؟ الثمن ديالها قولي 16 ريال، بحال قولي 30 درهم. 30 درهم. شحال فيها كيلو؟ تقريبا 700 غرام. 700 غرام. وهذه 800، يعني على حسب. هذه فيها. ايوا المهم شوفوا شفت هذه واحد القضيه، شوفوا دايرينها هذا الجزر خيزو، هذا عندهم مستورد من استراليا، شتي هذا مستورد، هذا جزر محلي. شوفوا الفرق، جاني واقيلا قراب لبعضياتهم، ما عرفتش. حتى هذا الخيار هذا عندهم محلي. شوفوا معايا هذا الليمون هذا عندهم مستورد من مصر، شتي مصر. نشوف كي داير، ما عرفتش تندوقو ونقول لكم. غنشوف هذا اللي هنا، هذا شوفوا هذا من جنوب افريقيا، شوف من جنوب افريقيا. صراحة هذا زوين، هذا زوين. شوفوا الحاجة اللي شفتها وعجبتني، جذبتني بزاف ال dessert عندهم هنايا. قولوا لي شنو هي؟ الكرموس. نعم السيدي، الكرموس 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 كيحمقني يا اختي. شوفي لي كل احسن، هادي ولا هاديك، هاد البواطه ولا هاد البواطه؟ هذا محلي ولا ماشي محلي؟ زعما ديالهم ديال البلاد ولا ماشي ديال البلاد؟ حتى حاجة ما عندهم ديال البلاد، ماشي. لا كاين عندهم اللي ديالهم، الدلاع ديالهم oui. عندهم تما يا خيزو. انا جاني هذا رطب. المهم غادي نختار وحده في هادو، عجبتني. واش هذا الماندارين هكا؟ هذا ماندارين. عندهم واحد السميه، ما عرفتش كيقولوا. ما عرفتش كيقولوا لك، نشوف ما عرفت شنو. ايوا من بعد ما تقدينا من كارفور الاغراض اللي شرينا، الثانية راه هي، وانا غاده بوحده وخديجة وحده. اوكي، عندك نديرو حادث. ها انتم شوفوا هنايا، راه كاع سياراتهم بيضين. خديجة ردات هذيك العربة الاولى، كلشي عندهم بيض اكثر شيء هكا. حبي، شوفوا هذه راه جيت لدار صاحبتي، ياك؟ ها المواكي تقدي راه دخلنا. المهم انا غادي نصور لكم داكشي اللي شريت، غنحط التليفون في شي بلاصة ونصور لكم. المهم les amis، ها نتوما كيف ما كتشوفوا، خديت هاد الشورطات هذا، شفتوا هذا، وخديت هذا حتى هو، وخديت هادي. هاد ال trousse هذا عجبني، شوفوا بغيتي نجي هنايا. خديت فيه واحد، جوج، ثلاثة. هذا غادي ندير فيه les produits ديال وجهي ولا داكشي. بغيتي نجيب ليه هذا. وخديت هادي خديتها الآية، عجبتني غزالة، شو واعرة ياك. وهادي خديتها لصاحبتي اللي قلت لكم. خديت هاد التيشيرت هذا اللي فيه، هذا عجبني، عندهم واعر معروف. شوف وخديت هاد التيشيرت هذا خديت من 4، خديت واحد الميلود، واحد الأسامة، واحد الحمودة، واحد بدون ذكر الأسماء. بدون ذكر الأسماء. هذه عجبتني، بغيت ناخذ الأمير وحده وعمران وحده، حمقتني، ولكن لقيت فيها وحده اللي لقيت. وخديت هذا المايو، هذا المايو ليا عجبني ديال المحجبات. شوف شنو هو ديال الشعر، ها هو كيتخشى ياك. وخديت هذا اليوسفي ياك. وخديت هذا الحسام. هادشي اللي خديت. واش باقي ليا؟ لا، الميكا ها هي. عطيني لك الصباغه. المهم هادو خديت شي حاجة نسائية بلا ما نوريوها. الصباغ واعرة والله الا واعرة، والله الا بصحة اللي شريت احلام. يا الله تهمني. ايوا les amis، صراحة السعودية زوينة، زوينة غير فامي برافو. شوفوا معايا هاد الصنايديله واعرة كتحمق. شوف واعرة. وخديت هذا حتى هو صابون. المهم نتمنى هذا الفيديو هذا يكون عجبكم ويكون خفيف. يلا نروح عليكم عشان غادي نديرو عشان دابا. يلا bye bye.